Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous vous portez bien. Bienvenue dans une nouvelle vidéo sur ma chaîne YouTube Prof Naïma. Alors اليوم في هاد la vidéo ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا un examen، واحد الامتحان جهوي ديال Antigone. Déjà سبق لينا وخدمنا un exemple d'un examen régional concernant La Boîte à merveilles et aussi Le Dernier jour d'un condamné. Donc هاد les examens راه كاينين في la chaîne. اليوم غنشوفوا واحد المثال ديال انتيغون. فبطبيعه الحال هاد les examens هادو قلنا راه عندهم واحد، يعني كيعاونوا بزاف، حيتاش كيف ما كنقول لكم دائما ان الطريقة كتعتمد غالبا في طرح الاسئله، و parfois راه ممكن تلقاو يعني les questions كيتعاودوا. امتحان الجهوي، الامتحانات الجهوية اللي غتخدموا راه اكيد غادي تستافدوا فيهم. غادي نبداو وغادي نشرحوا اول حاجة la scène اللي عندنا هنايا، ومن بعد غنشوفوا الاسئله، وكذلك غنشوفوا les éléments de réponse، وغنشوفوا علاش مثلا اختارينا هذا الجواب، كيفاش ممكن نحط الجواب ديالي في ال régional، اشنو كيحتاج يعني المصحح مني انا كتلميذ ديال الاولى بكالوريا. Question ديال l'extrait اللي عندنا بطبيعة الحال. Donc la scène هنايا بطبيعة الحال se déroule entre Ismène, Antigone et aussi on a la nourrice, un troisième donc personnage. Alors donc ici Ismène, alors tu as déjà levé, je viens de ta chambre. يعني قالت لها واش فقتي من قبل، كنت في la chambre ديالك. Alors Antigone, oui, je suis déjà levée. يعني اعترفت، قالت لها اه راه فقت. Alors la nourrice, alors يعني بجوجكم فايقين في هذا الوقت هذا، toutes les deux. هاد les deux, ça veut dire Ismène et sa sœur. قلنا ان العلاقة ديال la nourrice مع هاد les deux filles انها هي اللي مكلفة بالتربية ديالهم et cetera. Alors toutes les deux, vous allez devenir folles et vous lever avant les servantes. يعني قالت لهم هنايا راه حماقيتو واقيلا، علاش؟ حيتاش فايقين قبل من les servantes. Les servantes كيف ما قلنا هما الخادمات اللي كاينين في هاد le palais هذا. بطبيعة الحال هنا le protocole ان les princesses ولا الاميرات راه ما كيفيقوش يعني قبال من les servantes. Servantes كما كنعرفوا دائما هما اللي كيفيقوا بكري باش يديروا دوك les préparatifs قبل ما يفيقوا هاد الامراء. ولكن هنايا اليوم اسمين واختها بطبيعة الحال كسروا القاعدة وفاقوا في واحد الوقت اللي هو مبكر. Encore une fois, vous croyez que c'est bon être debout le matin, que c'est convenable pour les princesses؟ قالت لهم واش انكم زعما فقتوا واحد الوقت اللي هو مبكر، واش كيبان لكم بان راه هذا الشيء غيكون شي حاجة اللي مزيانه ومناسبة les princesses بحالكم؟ Alors vous n'êtes seulement pas couvertes، زيادة على ذلك ما يعني ما لابسينش مزيان، ما مغطيينش et cetera. Alors vous allez voir que vous allez encore me prendre mal. يعني هادشي كامل اللي كديروا راه غيكون عنده شي عواقب اللي ما هياش. هادي tirade حيتاش عندنا une longue réplique. Par contre هادو كيتسموا des répliques. علاش كيتسموا؟ يعني واحد le discours très très court، يعني واحد الهضرة اللي قصيرة بزاف كتسمى réplique. Par contre الهضرة اللي كيكون كيدوي فيها بزاف يعني واحد le personnage كنسميوها la tirade. يعني هذا راه le champ lexical اللي خاص ب le théâtre. Non, Antigone, laisse-nous, nourrice. Il ne fait pas froid. Je t'assure, c'est déjà l'été. Va nous faire du café. هنايا انتيغون طلبات من la nourrice انها يعني تخليهم على راحتهم، قالت لها راه ما باردش الحال بزاف. Alors c'est déjà l'été، قالت لها راه اصلا يعني هذا راه الصيف هذا. Va nous faire du café، قالت لها عافاك سيري وجدي لينا قهوه. علاش هنا اونتيغوني لاحظتوا بحال بغات غير تهنى من هاد la nourrice هادي باش تبقى هي والاخت ديالها على راحتهم. Elle s'est donc assise soudain fatiguée. يعني جلسات وجلسات يعني وهي fatiguée. Fatiguée غنعرفوا علاش elle est fatiguée, pourquoi et à cause de quoi. Alors je voudrais bien un peu de café, s'il te plaît, nounou, cela me ferait du bien. قالت لها عافاك الا كان ممكن تجيبي لي donc un café. علاش؟ حيتاش بطبيعة الحال كيف ما قلنا عيانه. À cause de quoi غنشوفو من بعد. Alors donc nounou، الا لاحظتوا هنا، الا لقيتو nounou, ça veut dire la nourrice، راه la même chose. علاش كيقولوا ليها nounou؟ بحال واحد الاسم ديال الدلع، حيتاش كيف ما قلنا ان هاد la nourrice عزيزه على هاد البنات هادو. Cela me ferait du bien، يعني هذا يعني الا جبتي لي هاد الكاس ديال القهوة راه غنولي بخير. Ma colombe، يعني نادت la nourrice، نادت انتيغون، قالت لها حمامتي، يعني la colombe هي الحمامة هنا. بحال يعني كتخاطبها بواحد الاسلوب اللي هو يعني فيه الحنان والرقي et cetera. Ma tête lui tourne d'être sans rien et je suis là comme une، راه ماشي في الحالة ديالي الطبيعية وكندور هنا بحال شي وحده اللي حمقى. Au lieu de lui donner، لا عوض ما نعطيها شي حاجة اللي سخونه. Donc هنايا خرجات هاد la nourrice، هادي راه c'est une didascalie. قلنا اشنا هما les didascalies من قبل؟ هما هادوك les indices اللي كيعطيونا يعني بعض الاشارات ولا معلومات على يعني التصرفات ديال les personnages في هاد la scène. Alors Ismène, malade، قالت لها انت راك مريضه. Alors Antigone, طبيعة الحال هنايا علاش كيدويو؟ Donc هنايا من هاد la réplique هادي كتبين بان يعني Ismène كتدوي، بيبداو يهضروا هي وختها على le projet ديال انتيغون. قلنا ان le projet d'Antigone هو l'enterrement du cadavre de Polynice، يعني دفن جثة ديال الاخ ديالها. Alors: ce n'est rien, un peu de fatigue. قالت لها لا، انا ما مريضاش. Elle sourit: c'est parce que je me suis levée tôt. قالت لها لا لا، راه ما مريضاش، غير حيتاش انا فقت يعني شوية بكري، داكشي علاش. Donc Ismène: moi non plus, je n'ai pas dormi. Donc انا قالت لها Ismène انا اصلا حتى انا راه ما نعست. Antigone sourit encore. الا لاحظتوا هنايا راه بزاف انتيغون كتضحك في هاد les répliques ديالها. اش كيبين هاد le sourire ديالها et cetera؟ بحال كيغطي على يعني le fait ولا le projet اللي كتحاول انها دير، يعني كتحاول تفاعل مع اختها et cetera باش ما تخليش ليها يعني المجال فين يبان داك la fatigue، فين تبان ديك la fatigue اللي فيها et cetera، وتبقى تسولها وتكثر عليها في الاسئلة وهي ما باغاش تقول ليها بانها خرجات. بطبيعة الحال هاد la scène وقعت من بعد ما خرجت Antigone pour la première fois دير هذيك la tentative ديالها. Ismène كانت عارفه بانها غادي تحاول تدفن الاخ ديالها، ولكن ما عارفاش انها اليوم خرجت في الفجر باش دير la première tentative. Pardon, Antigone sourit encore: il faut que tu dormes, tu seras moins belle demain. يعني هنا انتيغون طلبات من Ismène، قالت لها ولكن راه خصك تنعسي، هادشي راه ما مزيانش ليك باش تكوني يعني من هنا لقدام وحده اللي هي زوينة بزاف et cetera. كيف ما قلنا ان Ismène راه elle est plus belle qu'Antigone، ولكن هنايا انتيغون كتاكد على ان اختها خصها تبقى زوينه. علاش؟ كيف ما كنعرفوا ان الا دفنات الاخ ديالها Polynice ان المصير ديالها هو الموت. فانتيغون كتفكر العلاقة ديالها مع Hémon، انه من بعد الوفاة ديالها ربما ان Hémon يقدر يتزوج بالاخت ديالها Ismène. Donc Ismène: ne te moque pas. واش كتضحكي عليا؟ واش كتفلاي عليا؟ Alors Antigone: je ne me moque pas. لا، ما كنضحكش عليك. Cela me rassure ce matin que tu sois belle. يعني قالت لها لا، راه بالعكس، راه خصك تكوني دائما زوينة في جميع الحالات. Alors quand j'étais petite. Donc هنايا لاحظتوا ان عندي le temps, c'est un temps de passé, c'est l'imparfait. يعني هنايا انتيغون بحال بترجع دير un flashback، بترجع تفكر يعني الماضي ou bien donc le passé ديالها lorsqu'elle est petite. Alors j'étais si malheureuse. قالت لها كنت واحد الانسانة اللي سيئه وقبيحه et cetera. Tu te souviens؟ قالت لها واش كتذكري؟ Je te barbouillais de terre, je te mettais des vers dans le cou. قالت لها كنت كنمرك بالطين et cetera. Donc كانت يعني un peu méchante، يعني كانت مشاغبه كيف ما كنقولوا. Alors je te mettais des vers dans le cou. Une fois, je t'ai attachée à un arbre et je t'ai coupé tes cheveux. قالت لها واحد المرة راه يعني ربطتك في واحد الشجرة قطعت لك شعرك. Alors tes beaux cheveux، يعني شعرك الجميل et cetera. Alors elle caresse، هذه راه c'est une didascalie encore une fois, elle caresse les cheveux d'Ismène، يعني وهي كتقيس ليها وكتداعب ليها في شعرها. Alors comme cela doit être facile de ne pas penser donc de bêtises avec tes si belles mèches lisses et bien ordonnées autour de la tête. قالت لها هادشي كامل ساهل انني ما خصنيش نفكر ندير هاد، ما كانش خصني انني نفكر ولا ندير هاد الامور هادي، يعني نقطع لك شعرك. كنا شعرها il est lisse lisse، يعني شعر يعني ناعم ورطب، وما خصنيش نلعب ليك به بديك الطريقه. اونتيغون هنا رجعت للماضي ديالها، كتذكر اجمل اللحظات اللي دوزات مع الاخت ديالها. بطبيعة الحال هذا كذلك c'est un indice ولا اشارة على انها غادي ت réaliser le projet ديالها اللي هو l'enterrement. بطبيعة الحال قلنا donc la sanction ديال la punition هي la mort ديال هاد الاخيرة هذه، حيتاش بطبيعة الحال Créon وضع واحد القانون انه اللي دفن Polynice راه غادي يموت حتى. Alors Ismène soudain: pourquoi parles-tu d'autre chose؟ قالت لها علاش كدوي على امور اخرى يعني ما عندهاش علاقة ب le sujet ديالنا؟ Donc هنايا كيف ما قلنا انتيغون كتحاول تهرب من الجواب على الاسئلة ديال الاخت ديالها. Alors Antigone doucement, sans cesser de lui caresser les cheveux. يعني هنايا بشوية وما حبستش انها باقية كدعب الاخت ديالها في شعرها. Alors je ne parle pas d'autre chose. قالت لها لا، ما كندوي على حتى شي حاجة اخرى. Alors Ismène: tu sais, j'ai bien pensé. Antigone قالت لها واش عرفتي بانني، قالت لها راه فكرت مزيان في هادشي اللي غادي ديري، حيت Ismène كيف ما قلت لكم كانت عارفه ان الاخت ديالها غادي تحاول ت réaliser le projet ديالها، ولكن ما عارفاش بانها خرجت اليوم. Alors Antigone: oui. قالت لها اها. Ismène: j'ai bien pensé toute la nuit, tu es folle. قالت لها راه فكرت الليل كامل وكيبان لي بان داكشي اللي كتحاولي ديري حاجة ما عنده حتى معنى، راه انت واقيلا حمقى. Antigone: oui. اكدات لها. Donc هنا الا لاحظتوا ان انتيغون كتجاوب يعني اجوبه اللي هي قصيرة جدا، اللي كتبين ان انتيغون راه ما عندهاش الخاطر وما عندهاش الوقت تبقى تحاور مع الاخت ديالها، وانما كتمشي يعني كتحاول تجاوبها بالطريقة اللي غادي تبغي هي. Ismène: alors nous ne pouvons pas. Donc هنايا الا لاحظتوا ان اسمين قالت لها راه ما غنقدروش. علاش ما غيقدروش؟ بطبيعة الحال ما غيقدروش يدفنوا الاخ ديالهم، حيتاش كيف ما شفنا في la scène، الا كملتوا la scène غادي تشوفوا بان اختها بزاف ديال les arguments اللي كيبينوا انهم العراقيل اللي غادي تمنعهم من هاد la réalisation du projet. يعني بطبيعة الحال انتيغون كيف ما قلنا c'est une fille entêtée، يعني راسها قاصح، راه ما غاديش تسمع الهضرة ديال الاخت ديالها. شي سؤال على le type de texte ديال هاد l'extrait ولا اي extrait تعطاكم في انتيغون، راه c'est un texte argumentatif. علاش؟ حيتاش دائما يعني هنايا غادي يبانوا لكم انه عندنا صراعات ولا des scènes اللي فيهم des combats، des confrontations، فين كيحاول مجموعة ديال الناس انهم يقنعوا انتيغون تخلى على. Maintenant on passe aux questions. قلنا l'étude de texte دائما راه se compose de la compréhension et de la langue. يعني هنايا كتكون عندنا l'intégration ديال la leçon de langue، يعني كيكون عندنا جوج ديال الاسئلة خاص ب la langue et cetera. اول question عندها علاقة ب le tableau récapitulatif اللي déjà شرحناه، راه la vidéo كاينه في la chaîne، شرحنا جميع les tableaux récapitulatifs des trois romans. Alors recopier et compléter le tableau suivant، يعني غنحاولوا نملؤوا هذا الجدول هذا. Alors le nom de l'auteur، يعني اسم الكاتب، هنا تقدروا تلقوا l'auteur ولا dramaturge، راه déjà شرحت هذه الامور هذه. Titre de l'œuvre، العنوان، le genre littéraire. Voilà donc la réponse. Alors le nom de l'auteur c'est John Anwyl، titre de l'œuvre هو انتيغون، يعني العنوان ديال الرواية اللي عندكم انتيغون. Le genre littéraire كيف ما شفنا tragédie moderne. علاش tragédie moderne؟ قلنا تراجيدي عندنا la mort، يعني le suicide، كيف ما في الاخير ديال la scène ديال la tragédie انه غيكون عندنا الوفاة ديال ثلاثة العناصر، وبالتالي كتسمى تراجيدي، يعني شي حاجة اللي فيها la mort à la fin. Moderne علاش؟ قلنا حيتاش جون انويل عاود الكتابة لهذه الروايه. La deuxième question, situer le passage dans l'œuvre dont il est extrait. يعني غنحاولوا نديروا التأطير ديال هذا النص هذا من الرواية اللي تخدم. Ce passage il vient juste après qu'Antigone est allée la première fois recouvrir le cadavre de Polynice. بطبيعة الحال هنايا الا لاحظتوا راه ما درناش هذاك le contexte historique، يعني الرواية ديال مان امتى تكتبت et cetera، وانما عطينا فقط الحدث القبلي ديال هاد le passage هذا. بطبيعة الحال هاد le passage جا من بعد ما انتيغون دارت اول محاولة باش ولا تدفن le cadavre ديال بولينيس. Donc راه بالنسبة la situation de passage راه خليت لكم les méthodes بثلاثة في la chaîne، سيروا شوفوا كيفاش ديروا situation de passage. Alors la troisième question, quel lien de parenté unit Ismène à Antigone d'après ta connaissance de l'œuvre؟ يعني هنايا واحد السؤال اللي هو global، يعني كيقول لك من بعد يعني ما شفنا الرواية وقريناها et cetera، اشنا هي الرابط العائلي ولا العائلي كذا، يعني الرابط العائلي بين هاد جوج البنات اسمين et Antigone؟ Donc c'est un lien de fraternité، يعني رابط اخوه، بحيث ان اسمين est la sœur d'Antigone، يعني هي الاخت ديالها. 4، يعني هنا عندنا la langue. Mets au discours indirect la phrase suivante. Alors, Ismène a dit à Antigone: «J'ai bien pensé à ton idée pendant toute la nuit.» Donc في هاد la phrase بطبيعة الحال عندنا un discours direct. علاش؟ عندنا بزاف ديال الاشارات اللي كيبينوا بانه discours direct. عندنا tout d'abord le verbe introducteur، عندنا les deux points، les deux guillemets. Donc هنايا خصنا نحولوا هاد la phrase le discours direct. غنشوفوا الجواب. طبيعة الحال إلا لاحظتوا أن le verbe introducteur il est au passé، donc a dit c'est le passé composé، donc automatiquement أننا غنديروا les changements au niveau des temps verbaux. يعني لا عندنا le verbe introducteur كيف ما قلنا في le passé، n'importe quel passé، راه دائما le verbe اللي كاين entre guillemets كي حتى هو غادي يتشونجا. Donc هنا عندنا le passé، هذا indice فقط انني غادي نغير، ولكن اشنو اللي عندي في الجملة الاصليه؟ غنرجعوا للجملة الاصلية نشوف اش من verbe اللي كاين عندي لداخل ديال les deux guillemets. Donc الا لاحظتوا هنايا ال verbe اللي entre guillemets عندي j'ai pensé، j'ai pensé. Donc automatiquement الا عندي هنا le passé، هذا راه le passé composé، donc automatiquement غنحولوه le plus-que-parfait. راه كنحولو كيف ما قلنا دائما le temps اللي عندي هنايا ماشي هاد le temps هذا، هاد le temps هذا فقط هو اشارة على انني خصني نغير الزمن اللي عندي لداخل. Alors Ismène a dit à Antigone qu'elle avait. Donc هنايا قلنا اول حاجة كردوا البال ال verbe introducteur لقيناه في ال passé، donc automatiquement هذا الزمن غيتحول، وبما انه عندي انا ال passé composé في الجملة الاصلية donc غيتحول pardon plus-que-parfait. Alors qu'il avait bien pensé، avait le verbe à l'imparfait plus le participe passé. هنا علاش درنا qu'il ما درنا شي حاجة اخرى؟ حيتاش le type de la phrase c'est une phrase déclarative. La question 5: en disant «vous allez encore me prendre mal», la nourrice veut dire. يعني هاد الجملة عندنا في النص بطبيعة الحال la nourrice قالت هاد la phrase هادي، اشنو كتقصد بها؟ Est-ce qu'elle donc va dire «vous allez me rendre malade»، يعني غادي تمرضوني بهاد التصرفات ديالكم، ou bien «vous êtes malades vous deux»، يعني ولا نتوما بجوج يعني راكم مرض في عقلكم et cetera بهادشي اللي كديروا، ou bien «vous me prenez pour une malade»، يعني غادي تحاولوا تاديو بيا انني يصيبني شي مرض et cetera، ou bien «vous allez tomber malade»، او لا غادي تمرضوا بهادشي اللي كديروا. La réponse c'est «vous allez tomber malade»، حيتاش كيف ما قلنا هي غادي كتخاف على هاد البنات هادو تقيسهم شي حاجة et cetera، parce qu'elle joue le rôle d'une maman. Donc هنا كتخاف عليهم انهم. Alors la question 6, en t'aidant de ta connaissance de l'œuvre, faites correspondre les lettres A, B, C et D à la mention. Donc هنايا من بعد القراءة ديالنا الرواية كاملة وفهمنا علاش كدوي et cetera، غنحاولوا نكتبوا هنا واش vrai، واش A vrai، واش B vrai ولا العكس، d'accord. Ismène vient voir Antigone parce que cette dernière est malade. واش Ismène جات باش تشوف الاخت ديالها حيتاش مريضه؟ Ignore la raison pour laquelle les deux se sont levées avant tout le monde. يعني la nourrice كتجهل السبب اللي على قبلو فاقوا هاد جوج بنات ولا جوج خواتات قبل من الجميع. Alors Antigone est fatiguée parce qu'elle vient d'accomplir son devoir seule. اولا يعني هنايا اونتيغون يعني جات عيانه et cetera بسبب انها كانت كتحاول تدفن يعني الاخ ديالها. Le devoir دائما في الروايه، في la tragédie ديال اونتيغون، فاش تسمع devoir راه كيعنيو l'enterrement du cadavre، هو الدفن. Bien D, Ismène informe Antigone qu'elle est d'accord avec elle pour agir ensemble. او لا ان Ismène جات باش تقول الاخت ديالها ولا تخبرها بانها غادي تعاونها باش يدفنوا هاد le cadavre مجموعين. Alors A, c'est faux. B, donc كيف ما شفنا راه il est vrai، حيتاش la nourrice ما عرفاش علاش كاين هاد الفياق بكري وعلاش et cetera. La deuxième, la C, donc c'est vrai، حيتاش انتيغون بطبيعة الحال عيات à cause انها خارجه بالليل باش تدفن الاخ ديالها. اخر حاجة خطا، يعني faux. Ismène بطبيعة الحال ما غاديش تتفق مع الاخت ديالها. عندنا l'expression في الاخر قالت لها nous ne pouvons pas، ما غاديش نقدروا ندفنوا الاخ ديالنا. كتشوفوا معايا هنايا donc faux deux vrai، يعني A faux et B vrai، وكاين vrai deux faux، العكس. يعني عندنا الجواب C vrai، الجواب D c'est faux. 7. Relevez la phrase qui correspond au jugement adressé par Ismène à Antigone vers la fin du texte. يعني استخرج الجملة اللي حكمات Ismène على الأخت ديالها بها في الأخير ديال النص. Tu es folle، قالت لها أنت راه حمقى انتيا. Donc هذا هو الحكم اللي عطات Ismène الاخت ديالها Antigone. La question 8, alors pourquoi Ismène annonce-t-elle à Antigone la phrase suivante: nous ne pouvons pas؟ علاش قالت لها حنا ما نقدروش؟ علاش ما غنقدروش؟ Donc هذيك la phrase عطاتها Ismène Antigone car elle veut convaincre sa sœur de renoncer son projet d'enterrer Polynice. قالت لها هذيك الجمله: ما نقدروش على الدفن ديال الاخ ديالنا. دائما الدور اللي كتلعبوا Ismène في la scène، في واحد جوج ديال les scènes بعدا، انها donc elle a essayé de persuader ou bien convaincre sa sœur دائما de renoncer le projet. هذا هو الهدف ديال Ismène دائما، هي هنا في هاد la scène باش تقنع الاخت ديالها تخلى على le projet ديالها اللي هو l'enterrement du cadavre. La question 9, bien sûr, c'est une question d'opinion. Que penses-tu du comportement de la nourrice à l'égard des filles؟ Donc شنو الراي ديالكم في التصرف ديال la nourrice تجاه اختين Antigone et Ismène؟ Justifie ton point de vue. يعني هنا خصك تعطي يعني واحد l'argument اللي كيقنعنا بهذا الراي ديالك نتايا. Alors دائما قلنا السؤال 9 و 10 donc غالبا ماشي دائما كيتعطيو على شكل point de vue، ولكن فاش كيتعطى شكل ديال point de vue راه كيكون فيه شقين: كتعطي الراي ديالك en même temps كدعمو. Donc راه حتى la vidéo ديال هاد question 10 و 9 راه كاينين في la chaîne. Alors la nourrice ne comporte pas avec les filles comme une mère bienveillante car elle a peur qu'il tombe malade si son frère prend les souris. 10. Que penses-tu de la réaction d'Antigone face à la décision de son oncle؟ Justifie ton point de vue. شنو الراي ديالكم في ردة الفعل ديال Antigone في القرار اللي خدا الاخ الخال ديالها؟ Donc la réponse, alors je pense que cette réaction est légitime car il s'agit de son frère et il a le droit de tout le monde à un enterrement décent. يعني هنايا انا يعني متفق ولا كيبان ليا بان الراي ديال انتيغون مزيان وشرعي، حق شرعي ديالها. علاش؟ حيتاش الاخ ديالها هو واحد الانسان اللي من الحق ديالو انه يعيش كالبقيه. Et voilà donc concernant هاد l'examen régional d'Antigone. Merci pour votre attention et à la prochaine. Every night, every night, every night I wait. Paradise, paradise seems so far away.